السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مساء الخير جميعا. يا أحبابي، ليست القضية أننا ما نعلم، إنما القضية أننا نعلم لكن ما نعمل. نعلم لكن ما نطبق يا أخواني. قال عليه الصلاة والسلام: كلمتان خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان وحبيبتان إلى الرحمن. سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. بالله عليكم يا أخواني، هذا الحديث من الذي ما يحفظه؟ من الذي ما سمع به؟ لكن من الذي يطبقه؟ كم رصيدي أنا وأنت اليوم وأنت اليوم من هاتين الكلمتين العظيمتين: خفيفات اللسان وثقيلات في الميزان وحبيبات إلى الرحمن. ميزان حسناتك أنت يوم القيامة، لك موعد مع الميزان، توزن سيئاتك وتوزن حسناتك، فلماذا لا تثقل ميزانك وترضي الله جل وعلا بهاتين الكلمتين الخفيفتين؟